اعملكم مشترياتي. تذكروا فيديوهات اللي كانوا يعملوها على اليوتيوب، مشترياتي من تا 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 تا. هلا رح اعملكم مشترياتي بما اني عروس، شو جبت اخر فترة يعني. ف ما رح افرجي اللبس كله وهالقص لانه اشتريت مليون الف قطعة لبس. رح افرجي مثلا اكسسوار اللي جبتهم، ال shoes، heels، تا تا تا، كل هالقصص. okay، ف رح بلش افضل مواقع تقدر بكيس الاصفر، بما انه امبارحه كان الثيم اصفر، حبلش بالاصفر. فجبت طقم، صراحة من هلا عم اشتري شغلات البسها لشهر العسل، قلت انه بدي جهز يعني، خلص اطلعهم من العلب، بحطهم بشنطاية السفر ونروح. so اول شي جبته هو شوفوا ما احلاه، هذا خاتم، كيف فيكم تلبسوه باي اصبع. هذا ما ادخل هون، عم بيلبق للبسة اليوم، لا بس شوي بدها صيفي اكتر. so جبت هاد، so cute، حبيته كتير. جبت معه اتوقع حلق تيجي معه، والله نسيت، هاي من زمان شاريتها بس ما لبستها. جبت معه حلق حسب ما بتذكر، اي شوفوا ما احلاها هيك. so كل واحد بيجي لون هيك، كتير حلوين. صايرة عم احب اخر فترة كل شي له علاقة بالورد، كل شي له علاقة بمثلا اكسسوار على هيك يكون كبير شكل ورد، لا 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 صيف، في هالقصص كلياتها عم بحبها. فجبت هدول. okay okay هدول هيك. ننتقل ل شو جبت لما طلعت من يومين على المول، رحت انا وصالح عملنا shopping. okay بلش ب صولو. شو جبنا؟ كل شي نمسكه انا وياها نمسكه مع بعض، جيب نفس الشي. جبت هذا الفستان قلت بيلزم هلا البسه لطلعات يومية يعني. جبت هذا كثير حلو، بس هيك يومي حبيته. جبت كمان هاي ثواني، ما حدا يحكي انه صيف، لا لا لا، هدول كثير رقاق يعني، شايفين ببين يعني ظاهرين ف وكثير بحبهم. شو قصة اللون الأصفر هيك كثير حلوة، كمان على جينز يومية كثير حبيت. بعدها جبت كمان هاي so nice. okay بارلي beauty. okay ننتقل للي بعده. so جبت كمان الحلاق اللي كنت لابستهم امبارحة على فستاني الابيض اللي هن شانيل اللولو والالماس هيك طوال، كثير حبيتهم. كثير منكم حبوا اطلالتي امبارحة، thank you. خدوا قلوب، لا والله حتاخدوا قلوب، خدوا. فجبت معهم كمان، قلت بدي حلاق لانه في شيء هيك كم outfit ببالي يلزمني hoops، هدول الكبار الحلاق. فجبت هدول هيك كثير حبيتهم، بيطلعوا تقريبا هيك على قد كمان بيلبقوا ل outfit اليوم، حبيت. بس ما رح احرقهم، ما عم نعمل شي اليوم، خليهم. انا بتعرفوا شو، اذا مثلا بحسبها هيك، اذا عندي outfit قوي okay بخبيه، يعني بحسب شو عندي اليوم، مثلا هل حاطلع كتير، هل حاتصور، هل هل هل، فبحسبها. فال outfit ات القوية بخبيهم، يعني حتى اذا حلق بخبيه بقول خليها لغير يوم. فجبت هاد والحلاق هداك. هدول فرجيتكم، هدول فرجيتكم. ننتقل ل لا لسه في اكسسوارات ضل، استنوا. في عندي كيس كثير كبير هون. okay so هالكيس فيه 4 قطع، رح نبلش بالقطع الصغيرة. okay so فجبت هدول. شو جاهزين؟ جبت هاي حتى مثلا اذا بلبس فستان حلو هيك، بده هو بكون simple حسب ما حاطه ببالي، بس بعمل له مثلا حركة بالاكسسوار. so بحط هدول، كثير حلوة، كثير حبيتها. okay، جبت كمان وحدة للايد الثانية، بس مو نفسها، غير موديل. هلا بفرجيكم اياها. لسه هديك اتوقع حبيتها اكثر، ما عرفت اقرر اي وحدة حبيت اكثر، يا هي يا هديك، بس اتوقع الاثنين بيفوزوا صراحة يعني. هاي الثانية. حاسة ما رح اعرف، ما رح اقدر اعرف مثلا شو غراضي او شو جبت عن جد يعني، الا لبين ما انتقل لبيتنا وصير رتب مثلا بال walk-in closet اللي رح اعمله، وحط مثلا اكسسواراتي بالسحابات وارتبون وهيك، لحتى اعرف يعني انسق فعلا. فجبت هاي كمان. Oh my god، احلى. هيك كمان بتجي ما عرفت اقرر اي وحدة احلى صراحة، كل وحدة إلها vibe. وهن بيجوا هيك يعني، بيجوا شوي معتقين، مو كتير يعني، بس انه هيك موديلها، فحبيت هدول كاكسسوار، جبتهم من YSL. Saint Laurent، Saint Laurent. مرة كان في فيديو عم احكي Saint Laurent، فكرتوني عم احكي اسامة. okay، يلا ننتقل للشغلات الاكبر. تعي سوزي، بحبك، بحب سوزي. okay، لل heels، فجبت heels. في heels غريب جبته وحبيت، حبيت، فإذا حدا بيعلق يا ويلكم، يا ويلكم، يا سواد ليلكم. شو هاد ال heel؟ ثواني ثواني ثواني، ايه iconic. قعدت هيك صفنت. يعني جبته لحتى قدرت هذا الأول. عم يروح الضوء، بس هي آخر قطعة أظن. بتعطي هيك special touch هيك.